نحدث المنتخب المغربي ب9 نقاط يتاهل على حسابه البنين اللي عنده 3 نقاط ب3 تعادلات. احنا اليوم رانا طحنا مع منتخب غينيا اللي عنده 4 نقاط، فاز بمباراه وتعادل بمباراه، خسر مباراه. المنتخب الميريني ما فاز حتى بمباراه وما خسر حتى مباراه. هل اقصاء المغرب اليوم في صالح الجزائر ليس من اجل البحث عن اللقاء النهائي او نصف نهائي، لا، من حيث انه في الراس تاع اللاعبين اليوم بالماضي تجيه سهله انه يجوز لو ميساج بلي لي كاع بالعقل مازال ما درنا والو كما قالها اليوم على كل حال. دونك هو في لا كونفيرونس دو بريس تاعهم ولا مع لي جوار مع لي جوار لاتيسا قالوا ما تسمعوش الشراوي يتقال هضروا لا نو سا سوا بلي كيلكان كي لعب فوتبول وعلى بالو بلي طونك تا ريان غانيي سي كوم سي ما ربحت والو. بور المومون صح سي فغي لالجيري لي كاليفي بور لي ويتيام دو فينال، ونشوفوا الماتش هذا تاع البناء مع المروك سي مال بور ان بيان بور حنا في الجزائر نونترينور كيشوف هكذايا سي ان ارغيومون ا مونتري او جوار بلي فو با سو سيستيمي باسكو سو البابي تشوف الجزائر وتشوف غينيا اون سوبيريور ا sur le papier. Après sur le terrain maintenant نقول لهم فوالا واش صار الفوتبول. Il y a plein de surprises en plus de ça. Les phases de poule, on peut le confirmer, Salah, les phases de poule ou les phases à élimination directe, c'est pas les mêmes matchs. Ça se prépare pas de la même manière. La phase de poule, le joueur, il a une certaine décontraction. Il peut préparer le match à l'aise ou la hagda. Mais le match d'élimination directe, à la bague, chaque erreur. Tu vas exactement, tu fais le bagage chaque وتدخل. اليوم راني محظوظ اني راني مع زوج لحقوا داو كاس افريقيا سنه 1990 10 سنوات قبل. راني محظوظ انه متواجد معايا صالح عصادي لحق النهائي كاس افريقيا في نيجيريا سنه 1980. اليوم كيفاش اون بو جيري ان جروب بوندون هكذا دي ماتش. دوك الان خلاص ما كيما قال لك تو با دروا ليرور، ما عندكش انك مباراه تعادلت معليش او جاي ماتش عندك 3 ماتش. الان عندك مباراه اليوم المغرب، غدوه ان شاء الله يدخلوا الى المغرب، خلاص تورنوا المنتخب المغربي. هل يجب في كل مره على المدرب انه يبقى مور اللاعبين لا حطوا رجليكم في الارض مازال ما درتوا والو، سي فري كنتم لي فافوري مي سور لو تيران سي اوتر شوز، ولا سي با لونغاج اتونير كاع نو هذا الكلام هذا تاع احنا لي فافوري لا، ولكن وسائل الاعلام المغربي المصريه مثلا راهي تطبل للجزائر وراهي دارت في توب الفافوري. المهم سي با لونغاج تاع المدرب. اللونغاج تاع المدرب قال سي ريان سكون في سي اون غادي كو دي ماتش تاع اللي يربح ماتش يجوز. حنا ربحنا 3 بوتيت اون افي دو لا شونس فهمتني. Pour un entraîneur, c'est toujours, il faut se remettre en question. On joue les matchs de la Guinée avec une importance اللي ما عندهاش حد. C'est peut-être le plus difficile. ينظهركم بالليكيب سهله ومن كامل هذا وصعيبه على بالك في الفوتبول. لا شوز لا بلو فاسيل سي لا باس مي ان ميم طون سي لا بلو ديفيسيل. علاش؟ باسكو لو جوار يحب يتمعلم، يحب يعطيها شويه اكستيريور، يحب يعطيها من الانتيريور ولا يعطيها. هي فاسيل ولا عطيتها بلا باس صح كي ماركي انت حبيت تعطيها له بالاكستيريور يخرج يضربها دارت له. فهمت؟ il n'a pas reçu le. Donc il faut être vigilant. Il faut rester concentré. Je joue contre la Guinée. La Guinée, c'est la meilleure équipe. Il faut la prendre comme ça. ما تاخذهاش باللي فريق ضعيف ولا ضعيف. ونلعب معاه في التيران سي با بالكلام تخسر الماتش. صح. اليوم لو ماروك a perdu le combat qui devrait être en principe النفسيه beaucoup plus نفسيه. رشيد عباد، هل تعتقد بان وسائل الاعلام المصريه هاني ابو ريده ايرفي رونار اللي خسر اليوم مع المنتخب المغربي اوليو يتكلم كثير على الجزائر ولا على المغرب ولا يتكلم على الجزائر، قال لك كامل يقولوا بلي ليكيب اللي نعتبروها قويه وعندها بنك احتياط قوي كيما ليكيب تيتولار سي الجيري. هل هذا راح يخلينا ربما في توب المرشح اللي ما تخرجش علينا نكونوا في توب المرشح؟ من المفروض نبقاو احنا رانا جايين بشويه، رانا جزنا الى الدور الاول. ولماذا وسائل الاعلام تقوم بهذا الشيء؟ وسائل الاعلام خاصه وسائل الاعلام المصريه اللي راهي توضع الجزائر مرشح فوق العاده. ما يعطيك الصحه، سي بون كيستيون هذه. انا سانسيرمون كي شفت هذه التصريحات من بعض اللاعبين المغاربه داروا دي ديكلاراسيون دون سو سونس وين كبروا بزاف الجزائر. سي فري درنا تري بون باركور، ربحنا 3 ماتش كما قالوا الجماعه سوني كان ديبي دو كومبيتيسيون. لكن انا جي با ابريسي سانسيرمون هاد دي ديكلاراسيون تاع لي جيجيبسيان تو سا
رجعونا شغل بريزيل. انا قلت البرازيل. بريزيل تاع ليزان 70 ماشي بريزيل تاع تايوان هذه تاع ليزان 70 باسكو لي بريزيليان تاع دوك ايزون بيردي دو فوتبول بريزيليان. معليش راه في نهائي كاس ما تنساش في بلادهم 2014 خداو 7 مع الالمان. يبقى منتخب قوي كمان. سي هيستوريك الفريق اللي حاز على 7 في بيلو اوريزونتي في ملعب الجميل تاع بيلو اوريزونتي اللي خسرنا فيه مع بلجيكا. انا نظن باللي هاد لا ديكلاراسيون هادي يفو با ترقد اللاعبين. انت قبيل طرحت قبيلات واحد ماشي الاشكال، تكلمت على واحد الموضوع ونظنهم اللاعبين هنايا كاين اليوم الملل رضوان سي تري امبورطون دون لا جيستيون دو جروب. هذه جاوبنا عليها نوضي سعدي كمدرب. 8 جور شو في ريان جيتو على بالك اللاعبين منذ نظن دوك شهر هما بعاد من 3 جوان من 3 جوان اكثر من شهر نعم سي تري امبورطون دو جي بور ان جوار. دونك كومون جيري سا اللاعبين يدخلوا في ملل يدخلوا في واحد لاسيتود كومون كاسي هذاك لا روتين. هنا نظن هذا يا ان ترافاي بسيكولوجيك كي سو في دون سو سونس باش اللاعبين ان سيرتون مومون اللي يقول لك انا عليه نخسر لو بورفي ندخل للدار ما يقولش دونك ما عليه ماشي تعطي كوب دافريك بور مانتونير لي جوار يعني كيما يقولوا ايفيي بين قوسين وموتيفي. هنا لازم يعني ديسكور دو ستاف تكنيك دو تو لو ستاف تكنيك ماشي غير بالماضي مع لي جوار بور ان بتي بو اوبليي. زيد كيما قال قبيل موسى ان مال بور ان بيان ان مال بور ان بيان. جو بونس كو اليوم بالماضي يقول لهم ها من المراركه لي سوبر فافوري افيك لي ستار افيك زياش بن عطيه بوسوفا جيل كامل راح هامليك. وكاين ان اوتر ماتش امبورطون ضمن اليوم بالماضي موتيفي بيه جوار شفناه له البارح البيرو في لا كوبا امريكا يا كيلكو جور خسروا 5 في ليبول خسروا 5 مع البرازيل وربحوا مع شيلي 3 مع لو دوبل فانكور تاع لا كوبا امريكا دي دو دانيير ايديسيون لو شيلي. لا فينال تاع لا كوب دافريك 90 ربحنا مع نيجيريا بريمي ماتش ب5 لا فينال 1-0 ديفيسيلمون. دونك نظن هذا الماتش تاع البيرو وشيلي لو اللي ربحوا من الشيلي 3 سا اوسي بالماضي فا موتيفي سي جوار قال فوالا هاي اون ايكيب في لا فاز دي بور خسرت 5 اليوم في الدومي فينال ريغارد elle s'est transcendée et elle a battu le Chili qui était super favori 3-0. Donc c'est des atouts importants pour motiver les joueurs. ربما لا يوافقك في بعض الامور. لا ماشي ما نوافقش كلام نقولوا منطقي ولكن رانا ننساو دائما الرجوع الى الميدان لو كونتوني دو لونترينمون. اللعب باش قبل كنا نتكلموا في الكواليس كنا نتكلموا جبتوا مدرب ما نسميوش قلتوا يعرف يتكلم جيدا ويحضر اللاعبين تاعو جيدا ولكن في الميدان ما فيه صح نهار ما فيش في الميدان حتى وعنده ستاف يعرف يخدم يمشي ما تمشيش راح يفقد حاجه كبيره عند ذهن اللاعبين الا هو لو ريسبي. Le joueur il est très sensible à la personnalité de l'entraîneur. لازم ياخذه كموديل لازم يعتبر الجوار يعتبر هذاك المدرب تاعو يعرف يتكلم ويعتبره عادل dans toutes les décisions qu'il prend ويعتبره ثاني ذو المهنه يعرف يخدم صح. بهذا الشيء يكسب كل اللاعبين واش يدير لهم يتقبلوه. انا نظن كومون جيري ست بيريود اللي تاع 9 ايام كيفاش تجي انت كمدرب مثلا في 1990 كوب دافريك في الجزائر ضغط كبير الناس كامل تقول الجزائر لازم تدي كاس افريقيا كيفاش كنتوا تجيريو هذوك الايام؟ انا خليني نقعد في بالماضي راح بالمقارنه للماروك قلت لك الماروك الفيرونار بالماضي انا نتكلم مسبقا ما راحش تجرى له مشكل كما جرات الفيرونار اليوم. علاش؟ كاين كلمه دائما يرددها صاحبنا بن شيخ يقول لك انا كي نشوف مباراه يا خويا ما عجبنيش الحال فمينيت عندي طريقه نغير باسكو دوا لازم يعرف الخصم. اليوم الارفيرونار اللاعبين ما تفطنوا للعبه الا وين بداو تسجلوا لهم تسجل عليهم هدف. صح البارح انا تكلمت معاهم احنا اليوم انا سيتادير جو سوي كونفانكو بار اون شوز سي بالماضي بوكو ترافايي سور لو تيران. يعني الخطه اللي ما كناش نلعبوا بها الجزائريين حنا نعرفوا نلعبوا كونتر اتاك ولا نلعبوا مفتوح صح. هذه نتاع بريسينغ ما نعرفش انا بزاف مدربين الجزائريين خذاو لو ريسك هذا نتاع اللعبه.
باش تلعب هذا بريسينغ او توضر طاقه كبيره بدنيه توالف بها في كسب الكره وفي تضييع كره او حاجات كبيره صح. نشوفوها في ليفربول هم يلعبوها دائما يعني مش حاجه سهله نظن علاش ما تجرناش نفس الشيء الخطه نتاع بالماضي هل يلعب او ولا يلعب طريقه اخرى مدروسه سيتادير اللاعبين داروها في الميدان بصح هذا الكلام اليوم انا ما حسيتش بالمغرب انهم درسوا جيدا اون اوتر فاريونت اذا كان الفريق فتح ولا اذا كان الفريق لعبوا عادي. البارح نعطيكم برك معلومه البارح نور الدين سعدي قبل ما تصرى الكارثه تاع المغرب اليوم والاقصاء تاعهم هذا المر اللي هي الاشقاء المغاربه البارح تكلمت معاه انا هاتفيا قلت له والله غير هاد لي ماتش هذوما اللي بانوا لنا ساهلين يخوفوني انايا لقيته كونفيون كيما راك تسمع به قبل المغرب قال لي لا المنتخب الجزائري الان عنده شخصيه وبالماضي سيتمكن من الاطاحه بالمنتخب الغيني. من جاتك هذه لاسيورونس يا سي نور الدين سعدي؟ جاتني من لوبسيرفاسيون والشفت يقولوا بلي ماتش دو فوتبول لا توجور لا احنا شوف يعني روح مهني ما تخافش نربحوهم. اول مره رانا نتكلموا على فريق منسجم ذهنيا وفنيا. بكري كنا دائما نلقاو حاجه ما دارش هذيك وما كانش عادل في هذه لا ديسيزيون وكان سمع البريزيدون قال له بدل جور بدل ما وقعوش هذه الامور وشفنا باللي كعائله كفريق راهم جاهزين راهم جاهزين وعلاش متاكد انا متاكد من المباراه اللي لعبوها ضد السنغال ولا ضد السنغال وقدروا ضمن 90 دقيقه يثبتوا سكون ابيل لا ستابيليتي دو بريستاسيون كاين ستابيليتي يعني اداء منتظم ميزان في 90 دقيقه صح مش قادر الفريق يضيع هذا الشيء. كاين حاجه ويقول لك لوبسيرفاسيون سي اون رياليتي على بالك هاد الحوايج هذو هذه تجربه هذه خبره تعطيك كي تكون تعرف لاعبين حنا واش نظهر في هاد اللاعبين هذو tu vois بلي لو جروب اللي بريديسبوزي كاع الكلام تاع بالماضي تحسوها انتم هذيك كلاعبين كل شيء اللي باغيه بالماضي اون طونك اونترينور اي اون طونك اونسيان فوتبولور باسكو يلا سا تو بو با لو انلفي بلي لعب فوتبول بيان سور هذاك الشيء هذاك هو اللي ترخص في اللاعبين. اليوم اللاعبين راهم يعطوا في واحد الصوره واحد شيء يعني كي نشوفهم باغ اكزومبل في الانترينمون كيشوفهم تاع اليوم التدريبات تاع اليوم كي تشوفهم الانترينمون كي تشوفهم في لا كونفيرونس دو بريس كي تشوفهم باغ اكزومبل 2 3 ولا اون جروب هكذا يتمشاو تعطيك واحد الحوايج هكذايا اللي انت تقول فوالا سي دي سين هكذا كيما رانا نشوفوهم دوك هكذا فهمت تشعر بانه الفريق منسجم كنا تكلمنا عليها هذه تاع لي جوار ان الفريق يعني راهم تو طون سومبر راهم يتكلموا راهم متفاهمين بيناتهم راهم هاي الصوره اللي قلت لك عليها هذه الصوره اللي قلت لك عليها عاود هذه من البدايه اللاعبين طالبوه بمدربين نعم الانصار طالبوه قالوا له بالماضي نريد لا كوب دافريك قال لهم ها اللاعبين يجيبوا لكم لا كوب دافريك هو اللي يجيب لك المدرب كما يقول لك سي الملح ولا ملح الطعام بيان سور واللعاب سي لي لاكتور هما لي زاكتور سي لو هو اللي يكون في التيران هو اللي راح يقلب الشيء. موسى صايب واش حبيت تضيف؟ حبيت بارابور ليكيب ناسيونال دونك كي تشوف